أخبار الكورة ديال أسود الأطلس في المغربية مفصل بشكل حماسي ومثير، مركز على المنتخب ديالنا في المنافسة العربية. دار معركة التأهل الكبيرة، المغرب ضد السعودية. F اليوم غادي يكون ماتش الحسم التاريخي ضد السعودية في الجولة الأخيرة. المنتخب خاصو يجيب غير نقطة التعادل باش يكاليفيك، يتأهل بلا ما يشوف في الماتش اللي موازي. السكتاوي أعلن الحرب، قال ماشي جايين نلعبوا على التعادل، غنتقدموا بقوة على الصدارة و3 نقاط. الخضراية اللي ضربنا لها حساب، السعودية ضمنت التأهل ويقدروا يعولوا على التشكيلة الثانية، فرصة ذهبية للأسود. صدف، الطرد المؤلم وغياب النجوم. الضربة الموجعة، الهداف الكبير حمد الله تشاف بطاقة حمراء وغيغيب على قماش السعودية، شكون غيعوض القوة الهجومية ديالو؟ إصابة أشرف بن شرقي كتحبس قلوب الجماهير، المدرب أكد باللي المشاركة ديالو صعيبة بزاف هاد المرة. حمزة الهنوري، الجوهرة اللي تكشفت، حتى هو مصاب، الخط الهجومي فيه نقيص، خاص السكتاوي يلقى الحل بزربة. جيم، ماتش التعادل العصي 0-0 مع عمان، نقطة واحدة مع عمان، الجمهور تقلق من هذا التعادل، كانوا كيتسنوا رباح ساهل. السكتاوي جاوب بغضب، هذا النقطة بالذهب بعد ما خرج لينا الهداف ديالنا، اللعب ب10 غالي بزاف. الدفاع المغربي تشجع، مرمى نقية ضد عمان بلا ما يدخل حتى شي بيوت، وهذا كيعني قوة في الخلف. دال، نجوم كيتنوروا وتحديات، كريم البركاوي كيسجل بمهارة ضد جزر القمر، جوهرة تتلمع، واش غيهز المهاجمة بلا حمد الله؟ آل اللاعب الشاب الترغلي كيبين عليه باللي مستعد يكون ورقة رابحة في أي لحظة صعيبة في الماتش. الحراسة المغربية، المهدي بن عبيد بالخصوص كيدير تدخلات خطيرة، خاصو يكون في القمة اليوم. واو، الجدل والحرارة الخارجية. الشين، الجدل على حافلة المنتخب، السكتاوي تشكى من التأخير المتعمد قبل ماتش جزر القمر، واش هذا تشويش؟ الجامعة الملكية دخلت على الخط وقالت باللي غادي تنافس على اللقب بهذا التشكيلة، الهدوء هو المفتاح. مدرب السعودية تكلم باحترام على المغرب وقال باللي منتخب قوي والماتش هيكون صعيب بزاف. حاء، حسابات النهاية والمصير، المغرب جالسة في المركز الثاني ب4 نقاط، خاص الفوز باش يتفادوا حسابات التعادل ديال جزر القمر وعمان. إلى تصدر المغرب غيتسناه ماتش مع وصيف المجموعة الثالثة، يقدر يكون مصر ولا الإمارات، صعوبة كتسناه. التشكيلة البديلة للمغرب خاص اليوم توري العالم باللي الكرة المغربية عندها بزاف ما تقول وماشي غير في المحترفين الكبار. القلق في الجماهير من حيث التوتر، الله يجيب الخير والتأهل بأقل الأضرار وأقوى.